واحد، واحد، اثنين، ثلاثة. تصوير يا حرام، ما قصيرة يا زلمة، والله الله يطولك العافية. هذا هو الخروف يا جماعة، هذا هو. انت شو وضعك بعيد الحب؟ انا كل شيء. شو يعني؟ فيديو. لك عن الحب وساعتها. لعنة امه للحب. تعال. اوه لا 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 لا. خالص. في شيء. واحد. شو بك شو بك شو بك؟ مشي. انا بطلع لك يا لا تاكلها. واحد، اثنين، ثلاثة. كواليس التيك توك، احضروا معنا وترقبوا. تفرجوا على الفيديو هون على الكواليس. صح، قول هاي للكاميرا، قول هاي للكاميرا. كواليس تيك توك. هاي لؤي الفوتوغرافي عندنا. قول لهم هاي للمتابعين. Graphic design لؤي، لؤي graphic design يا حمار. Graphic design. يا عفوا، انا ما بيطلع معي انجليزي، والله ما بيطلع معي انجليزي. هذيك يا ام شبر، ارجيوني اياها. جوعانة ام شبر ونص، واخوها ما معه مصاري. عم بشرح لكم شو معنات الفيديو. حبيبه، حبيبه، ما اخوها. حبيبه، عفوا. بالفيديو حبيبه بس. ايه، بالفيديو حبيبه. طلع معه مصاري، سبحان الله. فيديو. لك عن الحب وساعتها. لعنة امه للحب. تعال نسال الباقيين، تعال اعطيني الدم. مرتبط او single بعيد الحب؟ انا؟ إيه. طبعا مرتبط مع خمسة. خمسة، تعال كسر ايام القياس، الرقم القياسي. مرتبطة او شيء بعيد الحب او single؟ Single. وانت طب تعالي دبدوب انا؟ اه؟ تعالي خذ دبدوب. الدبدوب، خذ. تعال مصطفى، مصطفى انت شو وضعك بعيد الحب؟ انا كل شيء. شو يعني كل شيء مرتبط؟ يعني ما هون ما هون عليهم، تجيني هديه بحتفل، تجيني هديه ما بحتفل. يعني بالنهاية عصفور طيار من الاخر. لحقني انت، روح عند واحد، اثنين، ثلاثة. كان تفرجوا على مشهد الحب شلون رح يصير وخيانة والغدر. تابعوا الفيديو على الاخر، تابعوا، انا رح اشرح لكم كل شيء بالتفصيل المبين. انا جمال خياط خلقت لحتى اعطيكم الكواليس. عم بحكي عليها. خلص جمال، جمال، خلص. شرحت لي شو عم بحكي. اخيرا. بس الدبدوب هون عمي يطلع. عمي عم يشرح الفيديو، فكرة الفيديو. صار هون. حرام على قد. هون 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 وجه فيه. صح؟ طلع فيه. شايفين مصطفى وين؟ شو واضح هون؟ بدي اعطيه طب الكاميرا. حتى ام شبرو نسمع بتعرف تمثل. انا خلقت لامثل والله. هذا ابن عم المخرج وانا مساعد المخرج. ها كاد هاي ممكن هو مسك الكاد، يعني مسكه هكا يا عبي. بقول ممكن مين مسك iPhone، يعني معه iPhone. في ناس معها iPhone بس ما بتعرف تصور فيه، معلش. وبعدين تبقى المخرج. بلش. يلا جمال، زحلي زحلي زحلي. بلش تصوير، بلش تصوير. واحد. تفرج. شوف مشهد الخيانة يا جماعة، مشهد الخيانة عظيم. رح يصير. يحيى خان لام شبر بالنص، مع مين؟ مع دموع ال best friend. مو في كانه صار شيء يا جماعة، في أخبار جديدة. يا حرام يا حرام، المشهد عم يبكي يا جماعة. والله لا اطلع ترند على التيك توك، لا اطلع ترند على التيك توك. اول لقطة. يلا واحد، اثنين، ثلاثة، اثنين. Zwei, drei, four, schnell. لقطته لي، لقطته لي عم بيخونوا. عيدي عيدي. عادي. لقطاته كثير. عادي. اول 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 اكثر اقوى. انا المخرج، هو مساعد مخرج. شايفين جمهور، اوعى تستحمل، عم يتصور. تعال اغنية، ما بيهمها تصوير، ما تصوير. ماكو تصوير. ذلك الجاي مستحيل. دبدوب. ما هي هل اكثر اسرع شوي هون صدمة. تمام. هلا هون صدمة. اعطيني اكثر من هيك. فيني؟ اعادة. تعال هون بسرعة. Stop stop stop. يلا احكي من فوق. 1 2 3. أوه، لا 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 لا. خالص، نجح الفيديو. شكرا لكم، سنعود لكم في عام جديد ويوم جديد. bye. قرب جنبه. هذا هو الخروف يا جماعة، هذا هو. عيد يلا. عيدوا يلا. نفسية بنفس الوقت. دحين عاد الفيديو يا جماعة. اهلين. أوه، بطحوا للتليفون. هذا photographic designer تنقال، ما بتطلع معي خيو. المهم.